السلام عليكم تحرمينينو مشجعت كلشي مليح. المهم نهاراني غاسل كاع شويه سرمان وكفارن. ايوا انا هاد كاع تحرمينينو كيسنت معاشا. المهم هاكا كنت هاي سرمان هاي ثماني سرمان ما خصها كنتيج على حساب. بسم الله نقامو نفتقمو قسيادن ودومن صافي ولا يسمبو وينات هاكا كنت راني قلت المولينز حما ترقى هادي المولا احسن ما مش ترقى هذيك ثاني تنقى تفريح صافي البنات. المهم هاكا كنت بسم الله نبصر نقصر هنايا قلت نحايدي ماكينه هيا زين هنقص كينجبير يسياد سوق شويه يمس كلشي هاني قشع الليمون بسم الله هيا قشع هاني شويه نشقو صباع كلشي يسياد معنايا القشور د الليمون وسكينجبير واحد النص د البصل شويه د الربيع اخواتي نديرو تشالموله د الحوت هادشي غادي نطحنو جوج كوتشارس الزيت 2 طنجرين هارش شويه الزيتون بسم الله شويه الزيتون هاي طورو تاع مدروس نجاش نتكمون نجاش النيورة ازين طنجاج حين النص ديال القرقور النص ديال الابزار غير النص غير زين وناومي تعجبها السودانيه الحار غيدير زرعه الكتان ضروري غندير شويه الماء غنطحن معاه غير نص د الكاس غير قليل غير 2 كوتشارات كرانديز صافي. هادشي غيطحن مزيان خليه شويه هكا ترقى هادشي غيطحن صافي البنات. غنعطيها شويه خسمون واش تنحاي ديما كاينه نقام رز غادي هكذا رز ان شاء الله هاكا كنت هذا يسمى الورقة موسى السياد صافي دابتين هذا يسمى كيش القنافر هاكا كنت هكا كان
صافي ندير اللحم ديالي حيا. غنحك شويه د الكوزه غير شويه توها غير قليل، نسمو الماء د الروز غير قليل وهي مجهده، غير شويه توها الكوزه تتجهد حرامي. غادي نخليها يطيب هاد الماء، نديرو غير كوتشاره د الزيت غير نتغنجاش توها تمقراند صافي. غادي نغسلو الروز، غنسي هاد الروز هادي حرامي غتنجد يودوم ومي غايوم ومان على يسنك حماد يوم هاد يوم غنقسيلو كاز مي غنكب دي الروز دا غنقسيلو كاز غنحرم مو شويه تقبح مو دي السفاي صافي هادي حرامي نينو. المهم هاد الحاجه تشالمولا الحاجه سميتينا واش غندعقبو. عطيك انت دي حرامي تشالمولا ني الصباح مي تحاري ما كذا العطريه تزديتي نشوم مدلا مليح. هذه الشهر قرخو شهر رمضان وتقيتي الشهر غير لا بصرو نتوما ما ديروش دابا رمضان غير بصله نص البصل يستا. بسم الله. سكنت موت شارميلا هيس العطريه تحريد هيس العطريه تصباح ان شاء الله كنت عجبت يا حرامين. يسرماني تعجبها سنا تشارميل سنديم تشارمولا مي حسن دابا بادين صافي تنجمو هذيك هادي عطا شويه هيساد يمثل مليح نعقب غير الخضر. اقش قوني تخي الزوت بسم الله. نخي الزوت واحد خيزويه ديرو صرتها حتى هي شويه البصل
صافي هادو غادي نخليهم في الاخر. هاد النجاره كاع تدي سرمان خاص نعطع شويه. صافي حرامين اما القنوان عروس قيسيات مغسول. بسم الله. صافي هاد النجامات حرامينين حتى غيواروز هادي وجد هادي تنكس. هاد نشار مرنتات هاد عروس هما خاص نقامو خاص نقسيلو كاس تخمي هاد غيوجد منايا شدنا عقبة حرامين. السلام عليكم يا حرامين. هكا كنت عقبوطها كنت هاي سلماني شعر من مليح هكذا الخضار. صافي دابا زين نرخو غنبدا زياروز. كنت بنا زياروز عروس قيموا قوامان هكا كنت ها مشات كاع مشات كنت سامي كنت استورقتني موسى دلاني حتى زديت الشم مليح. المهم راه كنت بول ورقه موسى كنت شغوت مشات قان الزاطا دروست ماشي خصها يحك حماضه يدها يوسخ الخوم الدرا. بسم الله. كنت الدرا ثم قتيل وقدوح السياد خصها السياد مغسوله. شويه الدرا الفلفل يشنف خصها يشنف. صافي دابا دي ما يسيقيم الماء داق لا مليح يا راس شاد قسنت موضه مزيان. خصها يشنف ونا زكاض ونا زكزام. كنت خلوقات خبطانو شنفنت حسن زي يقرا شويه ونا زكزا هكا كنت هكا كنت قدا لا هكا كنت ماشي عطاس غير دروستو ازين تفرفتش ازين تفرفتش زكوا زيزا ازين تفرفتش زكواتيني وينات ازكوا. صافي دابا نص الفلفل الخضيضر والحمر وشويه الذره مغسول تغسلوه الذره خليوه شاد داك الماء. هو الفلفل خصها مشوط ماشي مقلي كيجي مذاق ديال مزيون. صافي ونحك شويه السكينجبير لا احسن هذا احسن نحك شويه دقيقه كنت تزدي الصباح ونومي تجيب السوداني تجي السوداني الفلفل ريحان زكزا شنفنت شويه الفلفل ريحان زكزا قد دايس الفلفل الحار اللي كيعجبو الحار يدير حتى الفلفله الحاره. صافي البنات شويه كانيلا قرفه غير شويشت قرفه غير دروست ماشي عطاس سكينجبير عاود بولبو غير شويشت غير قليل. صافي البنات غادي نسمو الرز شويه د الكمون جيب كوتالو شويه نتكمون هادي حرامين غير زين كلشي زين ماشي بزاف شوط متحبوش تعاود
سلمان تخصيت نرخو تشالمي ليس الماكلة تشالم بزاف شوشت نيور غير درست غير النص صافي وشويه كوتشاره زيت الحر هادي ضروري زيت جوج اثنين طنجايين صافي غنخاوضو نشوفوس هاكا نشوفوس بسم الله الصباح هاك الفلفل يشنف الفلفل زكواغ الفلفل زكيت تزدكيس ما راه خص نتونا غادي حرامينينو فلفل حارن قنتيس صافي تهز داك السراد وني ماشي خصها يشنف هذا عبادين شاد قنتاس شويه نشقافه يتهز الزيت عشان نشوني والله العظيم يا شنتاق نشو ما ستيني تتشنطم والله واخا كنت خارقه عبادين يجي مزيون واحد الشو مزيون مع ديك الفلفله مشوط والقرفه وداكشي كيجي اسمها مزيونه حتى غادي تعجبكم دابا غادي نوجد الطبسيل حقا وتيني وفاره صافي غادي حرامينينو ادنا نقار بصر خيزو هاكا بسم الله نزو الزعمو يشعل مدي الزيتون نزيزه يحرق هكذا العطريه الشوم مخير هاكا خصك تيجي نطاطاس مو خصك تيجي ندرس جات طماطم تبصير واش غادي ماما هاكا كنت نسياد غير وين ثوا وندقبوا ما نطس نتقي هو الخضار تنوا كلشي قيميله خي الزود البصر دي سلمان غازدي تفغ البصر غازدي تفغ ومانين صافي قصدي وفاراني تزد مخيل صافي تابعتي نسمك شويه طماط صافي غادي نديرو الرز ماني غنستعسل مني هو صافي دابا بسم الله هكا بسم الله ماني غنستعسل ها صافي مو صافي وانت جاي من قاع غادي تفوز غاس تبدل ورشادي وان شاء الله بحول الله غنقد شويه من الزبيب الاول مطيشه ثم هكا كنت نمشي السوق شاينس تقعد تقول انت كنت ما تسنت راك نينتي وتزاند صافي دابتي اقشتي واتينا روزني
هاكا كنت ماشي صغار نقداتيني غطاف بحال كروكيطاس عمو. اجن نسمع الخاشات قاعدة كيدير مقام ما شاء الله. الله اسنق غير انا فعلا اسنق 150 بحال ما شفت قنتي بسكوتشو تننا شوي خاص 150 على 30 دقيقة. غدا بثي باقا السياض الزبيب مغسول خوتي كيجي معاه مزيون تفع البنات. ضروري شويه د الحلوى حلو لابد كيجي معاه. ندير الزواق اللي بغينا، الزواق اللي كنتي تعجبنا قنت غير البنات. وجد مع المغرب ان شاء الله بحول الله غيطيب غير بلاتي حتى قاس سخيخن تاكلو سخيخ الشمي حماد الماس. هذه خصيه الشمي حماد هذه حرامينينو. ايوا صباح انت كنت يعجب اقشي هوان وهذا يسبو شنت ما راني حتى شي حاجه الدراما راه كنت تعبتي تقنشا كنت حال الفرفر يشنف زوينه قيجاه احسن صافي. استا او دابا السير الاخر اخوتي الزيت بلديه ديال المغرب صافي. ونديرو شويه عندك شويه الشطه هارشت ثابردشت هاكا كنت الشطه هارشت المغرب صافي هاكا سي صافي حرامينينو. صافي دابا الملحه ثمجح خوات عقرنت خوات نكيشه بركي العط وينات الزيتونه قدا يستمجح شواس نجيبو تشالميلا طاس نتمجح سنت النيل المراح قدروس توا خو غير نكارو خصها ندروس تيسرمان وتقطع بور مرحه الطاسه تاعتي غير شوشت جاتي فالسين كنت اموتي البضين كنت شاد كنت سامو ها غير شوشت صافي ترد شهوت واه نتاث قدايس ديال الزيتون على الملحه راه في الزيتون حنايا طحنا مع هذيك تشالمولا راه فيها
ما نزيدوش بزاف. في الاخر سنديرو شويه والفوق. صافي اخوتي، صافي دابا غادي نديرو عليه هذاك الكير ديال الالومنيوم. اللي ما عندوش غير يدير عليه غير التبصيل. صافي هذه حرامينينو وندخلوه في الفران. هنا يجي الالومنيوم ناتي خاص يحجع، هنا يجي شا خاص يكسينيه. هوني نتا غتنباك فران اللي راه كنت 150 اللي غيقيم شويه خاص 30 دقيقه ان شاء الله. دي وجد واش كنتمروا. يلا بسلامه دي حرامينينو، ان شاء الله كنت يعجبواتيني نهار التبصير يسلمان. مو نغني نمرقا اش حاجه تنوني. يلا بسلامه طيلا انت فراسك يلا. السلام عليكم البنات. هذه حرامينينو مليح يتجال وانا كنت خويا السكسيه شي حما عادي حما صافي توارنت. هذه حرامين شي جاي السلام غير ماني كنت نيغ صافي شي جا تزي الصباح سادي سكور شويه سيتيري بو ما نحزش توا صافي داباتين شي واها طاب صافي داباتين هكذا زيت تزدي عسل مخير واحد الشم فيه مزيون ديال الزبيب والفلفل كيجي مزيون. صافي البنات المهم هذا حرامينينو هكا كنت رخوه واي الصباح يشندق نشومني هكذا الفلفل الزبيب نيد القافه يتزدي الصباح. ايوا صافي ديال بعدين هكا كنت جي كنت عطيه لها ديالها بسلامه.